مساكم الله بالخير جميعا وحياكم الله من محمية الوشم للطيور، ويا هلا والله وسهلا بالجميع. اليوم زارني سلطان العضياني، المسؤول عن مرات لايف. حياك الله اخوي سلطان. يلا حيا، شلونك؟ عساك طيب. الله يبارك، سعدت والله بالتواجد. والله زارتنا البركة، الله يطول عمرك، ودخولك عندنا في هذا تراه شيء يشرفني. الله يجزاك خير. ما شاء الله متعوب. الله يجزاك خير وحياك الله وحيا الله أهل المرات كلهم جميعا. شيء يشرفني، الله يطول عمرك حضورك. الله ما يحييك ويسلمك إن شاء الله.